السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا مستر شادي من قناة Everybody English. يعني بحب أقول لكل طلبة وطلاب الصف السادس الابتدائي النهاردة حضرنا لكم زي ما كنتوا طلبتوا مني قبل كده في كومنتس على قصة باندورا's بوكس، إن أنتوا عايزين قصة سنة ستة ابتدائي الخاصة بمنهج English Zone، وهي القصة بتاعة Great Expectations. Great Expectations اللي هي طبعا مكتوبة للكاتب العظيم تشارلز ديكنز. القصة دي مقررة تاني على منهج English Zone بس اللي هو الخاص بالمدارس التجريبي او اللغات، وطبعا احنا ان شاء الله هنتناولها بشكل مبسط جدا. هنقرا التكست مع بعض، هنطلع الفوكاب مع بعض، هنعمل الاسئله زي ما بالظبط بتيجي في الامتحان اللي هو الكوتيشن مين قال لمين، وهنشوف مع بعض الاسئله بتبقى ازاي والاكمل وكل ده. فان شاء الله النهارده احنا هنبتدي مع بعض بشابتر 1. chapter 1 هي القصة على بعضيها هي 24 chapters، يعني 24 فصل. احنا النهارده هنبتدي باول فصل، ان شاء الله كل فيديو هيبقى الفصل الخاص بالترم الاول لحد ما يخلص، بعد كده هنعمل الفصول الخاصه بالترم الثاني ان شاء الله. طيب نبدا كده مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم، ونشوف ايه الكلمات اللي عندنا في chapter 1 اللي هي chapter 1 vocabulary. طيب نجيب بقى كشكول كده ونعمل فيه الجدول ده ونكتب كده الكلمات مع بعض، لان الكلمات دي هي اللي هتخلينا نقدر نفهم النص كويس واحنا بنقرا مع بعض. طيب أول كلمة عندي خالص هي كلمة لقب العائلة. يعني إيه لقب العائلة؟ يعني surname. surname. طيب يعني مثلا أنا اسمي مثلا شادي هشام. إيه لقب العيلة بتاعتي؟ مثلا التركي. فيبقى كده اسمي شادي التركي، يبقى إيه هو السورنيم بتاعي؟ اللي هو الإيه؟ التركي، ده اللقب. تمام؟ متتلخبطش ما بين السورنيم واللاست نيم. لاست نيم ده اللي هو الاسم الأخير. تمام كده؟ أوكي، عندي بعد كده كلمة ميت اللي هي dead. dead. بعد كده عندي يقول اللي هو say. say. بعد كده عندي Christmas Eve. Christmas Eve مش Christmas، التي هنا silent، نحط تحتها نقطة واحنا بنكتبها في الكشكول. Christmas Eve اللي هي ليلة الكريسماس. grave. grave اللي هي المقبرة، وساعات برضو بتيجي بمعنى tomb. T-O-M-B for book. بعد كده عندنا village. village اللي هي القرية. عندنا graveyard. graveyard اللي هي المقابر. بعد كده عندنا dark. dark اللي هي مظلم. بعد كده cold. cold. cold اللي هي بارد. بعد كده windy. windy يعني عاصف أو في رياح شديدة. الصف التاني من الكلمات عندنا cry. cry اللي هو يبكي. بعد كده suddenly. suddenly يعني فجأة. بعد كده awful. awful اللي هي حاجة فظيعة أو مروعة يعني أو إيه أو سيئة. بعد كده عندنا rags. rags اللي هو اللبس اللي بيبقى يعني زي الخرق كده لما بنقول عليه باللغة العامية، أو الملابس الرثة يعني. rags حاجات مقطعة ومهلهلة كده. بعد كده عندي step out. step out. step out اللي هو إيه بيخرج من مكان لمكان تاني. عندي بعد كده gravestone. gravestone. gravestone اللي هو الشاهد او الضريح طبعا. ولو قسمنا الكلمه دي لجريف يعني مقبره، وستون يعني حجر، اللي هو حجر المقبره اللي هو نقدر نفهمه طبعا اللي هو الشاهد او الضريح، عشان برضه نبقى فاهمين واحنا بنحفظ. طيب بعد كده عندنا devil. devil. devil اللي هو طبعا الشيطان. عندي بعد كده dirty او dirty بالامريكان dirty اللي هي قذر او متسخ. بعد كده عندنا present chain. present chain اللي هي سلسلة السجن يعني أو الكلبش، وهيجي لنا برضو كلمة تانية بمعنى كلبش في الفصل التاني أو التالت. بعد كده عندنا point to. point to اللي هو يشير إلى أو يشاور في ناحية كذا أو تجاه كذا. ننقل على الجدول التاني. عندي blacksmith. blacksmith اللي هو الحداد، وساعات بنقول عليه smith عادي بس. بعد كده عندنا tools أدوات. tools. بعد كده عندنا dreadfully. dreadfully يعني ايه
بشكل مرعب أو بشكل إيه مخيف. frightened frightened اللي هي يعني مرعب جدا أو خائف، يعني مرعوب أو آسف أو خائف جدا. steal steal اللي هي يسرق، يسرق آسف. agree agree اللي هو يوافق. بعد كده عندي dawn dawn اللي هو الفجر. workshop workshop اللي هي الورشة. poor poor فقير. worry worry يعني يقلق، اللي هي يقلق يعني. ask ask اللي هي يسأل. yell yell اللي هي يصرخ أو يزعق جامد يعني. reply reply يستجيب أو يجاوب على كذا. بعد كده عندي look look يعني ينظر أو يبدو. بعد كده عندي tired tired اللي هو متعب. بعد كده عندي bring bring اللي هي يجلب شيء أو يحضر شيء. وآخر كلمة عندي guilty guilty اللي هي مذنب بسبب إنه عمل حاجة غلط يعني. طب الكلمات دي طبعا كلها حفظ مهم. ليه؟ طب احنا هنحفظ ليه يا مستر؟ هو احنا هيجيلنا سؤال في الامتحان هنسمع؟ لا، احنا هنحفظ لنفسينا احنا، عشان لما نشوف اي سؤال في الامتحان مكتوب في اي كلمة من دول نعرف ان هو عايز يسألني عن حاجة منهم، فما بقاش شايف الكلمة انا شفتها في الشابتر 1 بس انا مش فاكر معناها ايه. لا، لما نحفظ بقى الكلمات دي بالتجميع اللي انا عاملها لكم دي ان شاء الله هيبقى كلمات بسيطة وكل الاسئلة سهلة. دلوقتي بقى عايزين نروح نشوف chapter 1 text، نقرا مع بعض ايه التكست بتاع chapter 1. يلا بسم الله. بيقول ايه بقى؟ My father's surname was Perep and I was named Philip. هنا فيها نغمة شوية. بيقول ايه؟ My father's surname was Perep and I was named Philip. طيب يعني ايه برضو؟ هو مين اللي بيتكلم اساسا؟ اللي هو راوي القصة اللي هو مين؟ فيليب. طيب فيليب بابا او لقب العيلة بتاعتهم اسمه بيرب، يبقى هو اسمه على بعضه ايه؟ فيليب بيرب. تمام؟ طب نكمل. When I was a baby and learning to speak I couldn't say my two names. I could only say Pip, so I am called Pip. طب يعني هو هنا بيقول لنا ايه؟ ببساطة بيقول لنا هنا ان لما كنت صغير وبحاول اتعلم ان انا اتكلم ما كنتش بعرف اقول الاسمين بتوعي خالص اللي هما ايه؟ فيليب بيرب. فبيقول ايه؟ كنت بس بقدر اقول I could only say Pip, so I was called Pip. كان بس بيقول ايه؟ Pip Pip. وبيب ده بقى هيفضل معانا طول القصة. يبقى احنا كده خلاص فيليب ما بيظهرش عندنا خالص غير فين؟ في chapter 1. طول احداث القصة هنفضل نقول ايه؟ بيب. طيب بيعرفنا بعد كده عن عيلته. بيقول لنا ايه؟ My mother and my father او and father are both dead. يعني my mother and father are both ايه؟ dead. وخدنا dead في الكلمات من شوية اللي هي ايه؟ ميت. طيب بيحكي ده بقى ايه؟ بعد كده يبتدي يحكي القصة حصلت ازاي. One Christmas Eve I was visiting their graves in the village graveyard in the marsh country. يعني ايه؟ بيقول في ليلة كده من ليالي الكريسماس كنت رايح ازور المقابر بتاعتهم اللي في مقابر القرية في المارش كونتري. تمام كده؟ بيوضح لنا بعد كده هي على بعد قد ايه. بيقول about 20 miles from the sea. على بعد ايه؟ 20 ميل من البحر. It was cold and dark and windy and I had started to cry. بيقول ايه بقى؟ الجو كان بارد ومظلم وعاصف. ادي الكلمات اللي خدناها اهي. دي بقى ميزة ان احنا بناخد الكلمات الاول قبل ما نقرا الايه؟ التكست. It was cold and dark and windy and I had started to cry. وبدأت ايه؟ كنت بدأت كمان اعيط. Suddenly فجأة بقى
I heard an awful shout. يعني ايه؟ سمعت صرخة مروعة او فظيعة جدا. طيب يبقى كده فهمنا احنا الجزئية دي. نروح بقى نشوف الصرخة دي جات له منين. خلي بالنا ان هو مازال في المقابر، ها، فموقف طبعا يعني يرعب اي حد. بيبتدي بقى يوضح لنا الصرخة دي جت منين. A man dressed in rags stepped out from behind the gravestone. طب وبعدين قالك and gave me a terrible fight. طيب يعني هو هنا بيعمل ايه؟ هو هنا بيقولك واحد لابس لبس يعني قلنا رث كده او خرق زي ما قلنا، خرج من ورا الحجر او الشاهد بتاع الايه، المقبرة. يعني هو واقف كده، نتخيل مثلا ان هو واقف بيقرا مثلا سورة الفاتحة كده لوالده ووالدته اللي هم قايل ان هم ميتين، وفجأة تبقى واقف انت بتعمل كده وتلاقي واحد خارج لك وبيزعق لك وبيشخط فيك. طبعا موقف مرعب جدا. نبتدي بقى هنا الحوار حصل ما بينهم. الراجل ده بيقول له ايه؟ keep still you little devil he said. بيقول له ايه؟ اثبت مكانك يا شيطان يا صغير او يا عفريت يا صغير انت. تمام. يقول لك he said as he grabbed me. يعني ايه؟ قال له كده وهو كمان ايه، بيشده كده ناحيته. ليه ايه؟ keep still you little devil he said as he grabbed me. ابتدي بقى بيب يوصف هو كان شكله عامل ازاي. الراجل ده بيقول لك he was dirty dressed in gray and had a present chain in his leg. يعني هو كان راجل متسخ جدا طبيعي. متخيلين طبعا ان هو قاعد في المقبرة كده يبقى عامل ازاي يعني. dressed in gray وكان لابس رمادي كده، وكان في سلسلة سجن حوالين رجليه. واضح ان هو هربان من السجن طبعا. وين بيقول ايه؟ he looked very cold وكان شكله ايه، سقعان قوي. يبتدي بقى الحوار ما بين بيب واللي هو الراجل ده. طب نقول ايه؟ بيب هنا بيتكلم بيقول له don't hurt me sir I cried. اللي هو بيب طبعا بيتكلم. رد عليه قال له ايه بقى؟ tell me your name he demanded. يعني ايه؟ سأله قال له tell me your name. بيب بيب sir I replied. فقال له اسمي بيب. بيب النقط دي اللي هو يعني ايه، زي ما يكون بيترعش او خايف كده. تمام. طيب بعد كده الراجل برضو بيسأله بيقول له ايه؟ where do you live؟ او the man asked. الراجل سأل. فبيب هنا بيشاور بيقول ايه؟ I pointed to the village. يعني شاورت ناحية الايه، القرية. فالراجل برضو بيقول ايه؟ the man asked where are you mother and father؟ انت فين باباك ومامتك؟ where are your father and mother؟ او mother and father. فبيب بيشاور برضو بيقول there sir I replied pointing at their graves. اللي هو ايه، انا يعني بقول له هناك هم، وبيشاور على الايه، على المقابر بتاعتهم. الراجل بعد كده بيتكلم تاني بيقول ايه؟ then who do you live with؟ he asked. يعني هو سأل طب على كده انت عايش مع مين طالما باباك ومامتك ميتين بقى؟ فبيب بيرد بيقول ايه؟ with my sister and her husband Joe Gargery the blacksmith I answered. اللي هو يجاوب طبعا. طيب نخلي بالنا من شخصية جو دوت لأن شخصية مهمة برضو في القصة. ننقل بعد كده يقول له ايه بقى؟ the man looked at the chain around his ankle then he said if you want to live give me some tools from the blacksmith. يعني هو هنا ليه لما قال له انا عايش مع اختي وجوز اختي اللي شغال حداد. فالراجل كده راح باصص على السلسله اللي في رجله بيقول له ايه؟ طب قول لي بقى، لو طالما انت عايز تعيش، عايز تنجى مني كده، لازم تروح تجيب لي شويه ادوات من الحداد اللي انت بتقول عليه ده. طبعا عرفنا هو عايز يعمل ايه بالادوات، عايز يفك السلسله طبعا عشان يهرب. بعد كده بيب بيبتدي يتكلم بيقول ايه؟ I was dreadfully frightened so I agreed to steal some tools and food and meet him the next morning. يعني بيقول ايه؟ انا كنت ميت كده في جلدي من الرعب،
لدرجة ان انا اضطريت ان انا اوافق عشان اخلص منه، ان انا اسرق شوية ادوات وشوية اكل وقابله تاني يوم الصبح. بيكمل I ran all the way home without stopping. فضل يجري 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 من غير ما يوقف خالص لحد ما وصل البيت. بيقول ايه بقى؟ When I got home my sister's husband Joe was in the kitchen. Your sister is out looking for you. She's angry. ده الحوار بقى اللي دار ما بين بيب وما بين جو. بيقول له ايه؟ بيقول له لما رجعت البيت بقى كان جوز اختي جو كان واقف في المطبخ وراح قايل له ايه؟ Your sister is out looking for you. اختك بره بتدور عليك. He said she's angry. وغضبانة جدا كمان، اللي هو بيحذره منها يعني. بعد كده suddenly my sister came bursting through the door. يعني اخته رجعت بقى ايه، كانت متعصبة جدا، فكانت داخلة كده كأنها داخلة يعني هتفجر الباب وهي داخلة. فبتقول له ايه بقى؟ Where have you been? She yelled. يعني ايه بتصرخ كده، بتقول له انت كنت فين؟ Where have you been? فهو بيرد عليها وهو خايف، لا to the graveyard. I cried. كان بيعيط طبعا، قال لها انا رحت ايه المقابر. فبترد عليها تقول له ايه؟ You will send me to the graveyard with the worry you give me. لو انت اللي هتوديني المقابر بسبب القلق اللي انت بتسببه ليا ده. She said طبعا، هي اللي قالت الكلام ده. طيب بعد كده بيب بيرجع يتكلم تاني، بيقول ايه؟ It upset me to see her angry with me. يعني ايه؟ انا بتضايق جدا، او يعني حاجة بتضايقني كده لما بحس ان هي زعلانة مني او غضبانة مني. بيقول ايه؟ But I was more worried about stealing for the man in the graveyard. كنت قلقان اكتر، او كنت متوتر اكتر من موضوع السرقة للحاجات اللي الراجل قال لي عليها في المقابر. بيحكي بقى بعد كده برضو بيب مكمل، بيقول ايه؟ That night I couldn't sleep. في الليلة دي محرفتش انام خالص. At dawn، في الفجر، I went downstairs and took some food from the kitchen and tools from Joe's workshop. يعني نزلت بقى كده على السلم ساعة الفجر كده at dawn، ورحت خدت شوية أكل من المطبخ وشوية أدوات من ايه؟ من الورشة بتاعة جو. I felt guilty because we were very poor and there was hardly any food to spare. يعني أنا حسيت بالذنب إن احنا كنا فقراء جدا وما كانش في أكل حتى موجود بالكاد إن هو يكفي كمان ايه للبيت. يعني اللي هو عايز يقول ايه، هي مش ناقصة أصلا، يعني أنا هاخد أكل وهو أساسا ما يكفيناش. هو ده عشان كده هو حاسس بالذنب يعني. تمام، نركز في الأحداث قوي عشان كل النقاط دي هتبقى مواضع أسئلة بعد كده. طيب بيكمل بيقول ايه؟ But I was worried that the man would ايه بقى would come to look for me if I didn't bring him what he asked for. يعني ايه؟ يعني انا كنت قلقان برضو للراجل ده يجي يدور عليا لحد عندي كده في البيت لو انا ما اديتلوش الحاجات اللي هو ايه طلبها مني، او لو انا ما حضرتلوش الايه الاشياء اللي هو طلبها مني. طيب بعد كده بيقول برضو بيب، كل ده لسه بيب بيتكلم، بيقول ايه؟ I ran to meet him in the morning. sorry in the Mars. يعني ايه جريت بقى عشان اروح اقابله ايه في المارس. مارس اللي هي طبعا قلنا في اول القصة خالص اللي هي الايه القرية اللي قاعدين فيها في المدينة او في البلد اللي هم فيها يعني. After some time I found him. بعد شوية لقيته بقى، كان بيدور عليه ولقاه. He looked tired and hungry. كان ايه بقى؟ كان يبدو ان هو ايه تعبان وجعان جدا. فبيب برضه بيكمل بيقول ايه؟ I gave him the food and he ate greedily. يعني انا اديته الاكل وكان بياكل زي يعني زي الوحش كده، كان بياكل بجشع قوي من كتر ما هو جعان يعني. فبيجي هنا بقى الراجل في المقابر ده بيقول له ايه؟ Did you bring anybody here? He asked. بيقول له انت جبت اي حد معاك هنا؟ No sir, I replied. ده بيب هنا بقى اللي بيقول له لا حضرتك ما جبتش حد. بيب بيرجع يسأل Do you like the food? عجبك الأكل؟
فبيرد عليه الراجل يقول له ايه yes my boy thank you he said. قال له ايه طبعا يا ابني شكرا. دلوقتي بقى ايه my boy، واخدين بالكم؟ طمن له بقى خلاص. بيب بعد كده بيوصف الأحداث بقى بعد ما خلص أكل، بيقول إيه he finished eating and cut his leg chain with Joe's tools. يعني خلص أكل وراح قاطع الإيه زي ما توقعنا إن هو هياخد التولز أو الأدوات بتاعة جو ويقطع الإيه السلسلة بتاعة السجن دي من رجله. بيكمل بيب كلامه بيقول I worried that I have been gone from home too long and I escaped into the marsh. يعني ايه كنت قلقان ان انا اتاخرت، كنت بعيد قوي عن البيت بقالي مده، يعني هيقلقوا عليا فانا لازم ايه كنت ارجع، فهربت بقى ايه في المارش دي كده ورحت راجع الايه البيت. وبكده يخلص chapter 1. chapter بسيط خالص بيعرفنا بس عن احداث القصه ماشيه ازاي ومفروض نعمل ايه، ونفهم مين بيب، مين جو، مين اخت جو، مين هو الراجل اللي ظهر عندنا في المقابر ده. طيب دلوقتي جه ميعادنا مع ال questions and answers طبعا of chapter 1. طيب الأسئلة هتمشي معانا ازاي؟ هتمشي الأول complete اللي هو الأكمل، بعد كده هناخد الأسئلة اللي هي بتبقى بيجيب لنا quotation في الامتحان اللي هي عبارة يعني من الفصل أو من أي فصل في القصة، ويجيب لنا عليها سؤالين أو 3. ده اللي احنا هنعمله بالظبط. فنعمل برضو كده كشكول تاني للأسئلة، أو لو معانا كشكول سلك كبير يبقى جزء للكلمات والناحية التانية نقلبه من الجهة التانية نعمله للأسئلة والإيه والإجابات. يلا بينا. complete the following يعني ايه؟ يعني اكمل التالي. اول حاجة بيقول لنا ايه؟ Pip's full name was يعني ايه اسم بيب بالكامل كان ايه؟ ها فاكرين؟ تمام فيليب بيرب. تمام فيليب بيرب. وقلنا الاسم ده مش بيظهر عندنا غير في chapter 1 بس، بعد كده يفضل عندنا ايه بيب طول القصة، او اعتقد بيظهر برضو في اخر فصل او فصلين يعني في القصة، مش متذكر قوي، بس هو يعني الاكثر شيوعا في القصة هو بيب. طيب نشوف السؤال رقم 2. بيقول لنا ايه؟ فيليب was called نقط. ها فيليب بقى كان بيطلقوا عليه او بينادوه بايه؟ سهلة بيب. تمام ايه يا مستر ده ممكن سؤال يجي في الامتحان؟ ممكن يجي في الامتحان، لان الطلبة كتير قوي مش هيبقوا عارفين اساسا مين فيليب، لان هم ما قروش الفصل او ما قروش النص، بيمسكوا الملزمة بتاعة المدرس يحفظوا الأسئلة وخلاص. تمام؟ لكن احنا الحمد لله بنعمل الطريقة دي طريقة المذاكرة الصح. طيب نشوف السؤال رقم 3. بيقول لنا ايه؟ Pip's parents were نقط. Pip's parents اللي هم يعني الوالدي بيب كانوا تفتكروا كانوا ايه؟ برافو dead، كانوا ميتين. سؤال رقم 4. Pip was visiting his parents' graves in نقط. ها بيب كان رايح يزور المقابر بتاعت بابا ومامته فين؟ in ايه بقى؟ هي إجابة طويلة شوية. بيقول لنا ايه؟ in the village graveyard in the marsh country. تاني in the village graveyard in the marsh country. in the village graveyard in the marsh country. تمام؟ حلو أوي. بعد كده عندنا السؤال رقم 5 بيقول ايه؟ The husband of Pip's sister was جوز أخت بيب كان ايه؟ هو هنا مش بيسأل عن النيم، لو قال was called نقط هنقول له جو، لكن هو بيقول was يبقى كان ايه؟ بيسأل عن شغلته كان ايه؟ سامع حد بيقول blacksmith. برافو هو a blacksmith فعلا، was a blacksmith. جميل. طيب سؤال رقم 6. Pip stole some tools and food from Joe's house at نقط. نركز بقى في الحتة دي قوي عشان السؤال ده مهم. بيقول بيب سرق شوية أكل وأدوات من بيت جو at ايه بقى؟ كان امتى؟ حد فاكر؟ dawn. تمام at dawn اللي هو ايه؟ الفجر. ومحدش يقول down، لا هي مش down هي dawn. تمام. طيب كده خلصنا ال6 أسئلة الكومبليت بتوع chapter 1. نروح بقى نشوف الأسئلة بتاعة الكوتيشن. بيجيب لنا السؤال ازاي؟
بالشكل ده كده. بيقول لك ايه read the quotation and answer the following questions. read the quotation and then answer the following questions. طيب ادي الكوتيشن اهي. keep still you little devil. مين بقى يا شاطرين اللي كان بيقول الحتة دي؟ نيجي نشوف كده اول سؤال. who said this to whom؟ مين اللي قال دي والمين؟ مين اللي كان بيقول بقى keep still you little devil؟ برافو. ماشي، هنشوف بقى الإجابة اللي انتوا قلتوها دي صح ولا لأ لما نخش على الإجابات دلوقتي. ننزل للسؤال التاني. how did the speaker look like؟ الشخص اللي كان بيتكلم ده كان شكله عامل ازاي؟ طب وتالت سؤال ايه؟ when was this quotation said؟ والكوتيشن دي اتقالت امتى؟ نروح بقى نشوف الإجابات مع بعض كده. أول إجابة طبعا the man in the graveyard، وقالها لمين؟ to Pip. طيب كان شكله عامل ازاي؟ he was dirty dressed in grey and had present chain in his leg. إجابة نموذجية من النص. طيب والكلام ده كان حصل امتى؟ at one Christmas Eve. سهلة جدا. يبقى تاني ادي الأسئلة. who said this to whom؟ قلنا ايه اهو the man in the graveyard to Pip. طيب وقلنا how did the speaker look like؟ اللي هو طبعا الراجل اللي كان بيتكلم اللي هو the man in the graveyard اهو he was dirty dressed in grey and had a present chain in his leg. واخر حاجة طبعا السؤال كان بيقول when was this quotation said؟ امتى الكوتيشن دي اتقالت امتى؟ at one Christmas Eve. طيب اللي حابب طبعا يكتب الاجابات دي على مهله يبقى بيوقف الفيديو، عشان انا بس مش هقدر اوقف اكتر من كده عشان الفيديو ما يطولش، مضطرين نكمل وانتوا بوقفوا الفيديو براحتكم. شوف الكوتيشن التانية. then who do you live with؟ مين برضو اللي قال كده؟ who said this to whom؟ وبعدين بيقول ايه بقى؟ with whom did the person live؟ كان مين، كان الشخص بقى اللي بيكلمه الراجل ده كان عايش مع مين؟ السؤال التالت what did the speaker ask the person to do؟ طلب منه ايه يعمله؟ دايما السبيكر اللي هو الشخص اللي بيبقى قايل الكوتيشن، والبيرسون اللي هو بيبقى بيكلمه، او ساعات بنقول عليها الريسيفر كمان، المتلقي. نركز كده بقى، هو مين اللي كان قال كده؟ then who do you live with؟ تعالوا نشوف الإجابات. اهو the man in the graveyard to Pip، برضه نفس الإجابة بتاعت المرة اللي فاتت. طب وكان بقى الشخص ده كان عايش مع مين؟ with his sister and her husband Joe، اللي هو طبعا ايه؟ the blacksmith. تمام. طيب كان طلب منه يعمل ايه؟ to get him some tools and food from the blacksmith، او to get him some tools from the blacksmith على طول. تمام. طيب هنمسك كده السؤال والإجابة تاني. who said this to whom؟ اهو the man in the graveyard to Pip. with whom did the person live؟ اهو with his sister and her husband Joe the blacksmith. بعد كده عندنا what did the speaker ask the person to do؟ he asked him ايه؟ to get him some tools from the blacksmith. اوكي. طيب شوف كده اللي جاي. your sister is out looking for you. مين اللي قال دي؟ سامع حد شاطر بيجاوب. تمام، هنشوف اجابتك صح ولا لا دلوقتي. برضه who said this to whom؟ حفظنا خلاص صيغة السؤال. مين اللي كان بيتكلم ده وقالها لمين؟ بعد كده بيقول what did the person's sister ask him when she came back home؟ الشخص اللي كان بيكلمه الراجل ده في الكوتيشن اخته لما رجعت عملت فيه ايه او سألته ايه؟ وبعدين what was the person's answer؟ وهو رد عليها قال لها ايه؟ الكوتيشن ده سهل خالص. شوف بقى الإجابات. طبعا جو هو اللي قال to Pip، برافو، لما كان واقف في المطبخ.
واخته لما رجعت قالت له ايه؟ she asked him where he has been. انت كنت فين؟ where he has been. تمام. طيب وهو رد عليها ايه اهو؟ he said that he went to the graveyard. لأن هو كان في المقابر. تمام كده. طيب بعد كده عندنا that night I couldn't sleep. مين اللي بيقول ده بقى؟ who said this أو who is the speaker؟ مين اللي قال الكلام ده؟ طيب why couldn't he sleep؟ وما قدرش ينام ليه؟ و what did he do at dawn؟ هنا at dawn دي بقى هتعرفنا كده مين اللي بيتكلم أصلا. مين اللي كان عمل حاجة ساعة الفجر؟ فاكرين؟ برافو، هو بيب اهو. يبقى بيب اللي كان بيقول الجملة دي. طب وما كانش عارف ينام ليه؟ اهو بيقول لنا بقى because he was worried about stealing what the man asked him. او نقول مثلا ايه about stealing for the man in the graveyard. about stealing for the man in the graveyard. اسهل كده. تمام. يبقى because he was worried about stealing for the man in the graveyard. يعني كان قلقان ان هو هيسرق طبعا الحاجات اللي ايه اللي الراجل طلبها منه في المقابر. طب هو كان عمل ايه بقى لما ساعة الفجر؟ what did he do at dawn؟ he stole some food from the kitchen and some tools from Joe's workshop. وشوية ايه حاجات من الايه من المطبخ. خد اكل من المطبخ وخد ادوات من ورشة جو. اوكي. بعد كده بيقول له do you like the food؟ فاكرين مين اللي قال دي؟ who said this to whom؟ what was the person answer؟ قال له ايه؟ الراجل اللي بيكلمه ده كان بيجاوب ايه؟ يعني جاوب على سؤال على سؤال السبيكر ازاي؟ وفي الاخر خالص what did the person do after eating؟ والشخص عمل ايه لما خلص اكل؟ نروح كده نشوف الاجابة. طبعا بيب to the man in the graveyard. بيب هو اللي قال للمان اللي ايه في المقابر. والراجل رد عليه قال له ايه؟ he said that he liked it and thanked him. يعني هو قال عجباه وشكره. اخر حاجة عمل ايه لما خلص؟ he cut his leg chain with Joe's tools. قطع السلسلة اللي حوالين رجله دي بالادوات او المعدات اللي كان ايه بيب سرقها من الورشة بتاعت جو. تمام. يبقى تاني عشان الكوتيشن ده مهم اهو who said this to whom؟ قلنا مين؟ بيب للراجل اللي في المقبرة to the man in the graveyard. طب what did the person answer؟ قال له ايه؟ yes my boy thank you. فاحنا طبعا مش هينفع نكتبها كده، هنقول له ايه؟ he said that he liked the food and he thanked him. طيب what did he do after eating؟ اللي هو ايه؟ he cut his leg chain with Joe's tools. تمام. ادي الاجابات اهي عشان لو عايزين تكتبوها تاني. اوكي. بكده نكون خلصنا chapter 1 end of chapter 1 بكل حاجته بكل اسئلته بكل كلماته، وقرينا النص مع بعض وبسطناه وعملناه بطريقة بسيطة جدا وسهلة. اتمنى يكون عجب كل الطلبة والطالبات اللي في الصف السادس الابتدائي اللي بيدرسوا منهج الانجليش زون. ويا ريت تشيروا مع اصدقائكم عشان يعرفوا القصة ماشية ازاي، لان مفيش حد خالص على اليوتيوب شرح القصة بالطريقة دي ومبسطها بالاسلوب ده. وكل مرة هنبقى بنعمل الاسئلة، وان شاء الله في نهاية الترم هنبقى بنجمع الاسئلة دي كلها في مراجعة نهائية زي ما عملنا كده السنة اللي فاتت في باندورا's بوكس لطلبة سنة رابعة. فياريت ما توقفوش الفيديو ده عندكم، وطبعا لو عجبكم تقدروا تضغطوا اعجبني او لايك، ولو عندكم اي استفسار تقدروا تعملوا كومنت تحت الفيديو او على صفحتنا على الفيسبوك اللي هي everybody english برضو نفس عنوان الشانل هنا. ولو عايزين اي قصة تانية قولولي وانا ان شاء الله هحاول اجهزها لكم وانزلها لكم زي ما بنعمل كابتن ايكو السنة دي و Great Expectation. شكرا، واشوفكم الفيديو اللي جاي مع chapter 2 و Great Expectations. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.